لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك حاكمنا فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم أصلح لنا شأننا كله اللهم أصلح لنا شأننا كله لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصرهم نصرا مؤزرا وافتح لهم فتحا مبينا اللهم انصر المجاهدين في كل مقام اللهم انصر المجاهدين في كشمير وفي فلسطين وفي كل مقام اللهم انقر المسجد الأقصى اللهم انقر المسجد الأقصى من عدوان المعتدين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا غفور رحيم اللهم إنا نسألك جنة الفردوس وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من عذاب النار ونعوذ بك من فتنة عذاب القبر ومن عذاب الحشر ومن فتنة المسيح الدجال ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات اللهم إنا نعوذ بك من المأثم والمغرم اللهم اغفر لحجنا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما
رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم آنس وحشتنا في قبورنا اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا نورا وإماما وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين